قلت انه فرق تقريبا ازيد من 5 سنوات وهو كاين على الصعود، ولكن في اخر لحظه فالامطار الاخيره كان دائما يفقد البصله وكان كيضيع ورقات الصعود. بغينا نعرفوا بالنسبه لهذه السنه واش كاين واش كاين دابا نفس الرغبه انه تلعب ورقات الصعود كما العاده، ولا كاين هذا الرغبه شنو تقريبا شنو اللي هي المكتب البوسير كاعداد باش انه يوصل هذا الهدف هذا، واش بالنسبه للاجواء اللي كاينه حاليا في امل تيزنيت واش ملائمه، واش كاين واحد النوع ديال الوحده ديال الاسره ديال امل تيزنيت ما بقاش شي حاجه اللي يمكن يعبر الجو اللي يمكن عاوتاني لانه الناس الجمهور ديال امل تيزنيت الجمهور تقريبا كبير. تقريبا انا كنشوف في القسم ديال الهواد اكبر عدد من الجمهور هو اللي كيكون في المنصه ديال المسيره تيزنيت. هذا الجمهور هذا كيستحق انه واحد النهار يفرح بالفريق ديالو في سيتو. واش ما بقاش شي حاجه اللي كتعكر الصف اللي يمكن هذا العام تحقق هذا الحلم ديال الناس اللي تيزنيت، ما يبقاوش ما يتهرسوش عاوتاني كما كيتهرسوا في السنوات اللي فاتت. وبالنسبه على مستوى المساعد المدرب سي بوكساس، بغينا نعرفوا حاليا الانتدابات اللي كاينه واش يمكن انه تم المراهنه عليها باش يمكن يتحقق الحلم ديال الصعود اللي هو حلم ديال كل التيزنيتيين تقريبا وربما ديال كل الناس اللي كاينه الغرفه. فعلا نبدا في السنه الماضيه كان واحد الوقت متاخر في الجامعه العام، واخذنا التسيير ديال المكتب في وقت متاخر، يعني في ظرف 15 يوم باش نهيئ واحد الفريق. كنا حنا نادينا في الجامعه العام لانه حنا غنلعبوا البقاء من اجل البقاء وتكون الفريق. فعلا داكشي اللي تم حافظنا على الفريق ديال امل تيزنيت على البقاء، رغم انه في اول بطوله كنا من بين الفرق المتقدمه، لكن انا كنعتبر بانه يعني خاصنا شويه تجربه باش كان في المتناول السنه الماضيه الصعود، ولكن حنا ما كناش اولين 100%. بالنسبه لهذه السنه هذه درنا اول فريق على الجامعه العام ديالو هو فريق امل تيزنيت. عندنا الجامع العام نهار 10/7/2014، يعني حنا بغينا نديروا المسائل ديالنا الجامع العام ديالنا باش نستعدوا باش ما يكونش عندنا ذاك الوقت يكون ضيق. فعلا الرغبه ديال المكتب يعني كاينه الرغبه ديال الصعود نظرا ماشي غير المكتب وان الجماهير التيزنيتي والجميع كيقول بانه هذا العام خصنا الصعود. فعلا هذا البرنامج هذا درنا هذا مشروع يعني ديال امل تيزنيت بنينا هذه السنه هذه. لكن من بعد الجامع العام اللي كان فيه يعني هناك كما يعلم الجميع بان هناك صراعات اشخاص يعني ما غاديش نفتحوا في ذاك المجال باش ما نشوف فيه لا يكون اسميكم، يعني هناك يعني صراعات بين مجموعات ديال كما يزعموا بانه داروا جامعات اخر، لكن الحمد لله حنا بمشروعيه ومصداقيه مؤخرا حصلنا على الوصل النهائي ديالنا. يعني المكتب الحقيقي راه خدا الوصل ديالو، حنا خدامين الحمد لله. مرينا تقريبا دابا 3 أسابيع يعني جمعنا فريق اتصلنا باللعابه يعني اللي قدر بهم باش نحققوا الصعود. كما كتعرفوا بانه الصعود راه ما يمكنش يجي غير من المكتب ولا من اللعابه، وانما راه قلنا اكثر من مره بان الصعود كيجي من الجميع وهو تضافر الجميع، يعني السلطات المنتخبه وكذلك السلطات المحليه والجماهير وكذلك المكتب واللاعبين الجميع كيتحمل فيه المسؤوليه. غير واحد الى تخلى عن المسؤوليه ديالو راه ربما ما يمكنش يجي الصعود غير هكا. يعني هذا في هذه الفتره فاش كانت تحدث دابا المكتب صار على ذاك المشروع باش ينجحوا، والجماهير الجمهور حتى هو كما
كما كيعلم الجميع انه الجماهير التزميتيه عازمه باش تشجع الفريق ديالو، لكن في هذه اللحظه فاش كنتحدث انا غادي نقولها بصراحه بشفافيه ما نخبي والو، بانه لحد الان يعني باقي السلطات والمنتخبه ولا السلطات المحليه باقي باش يعطيونا الاشارات، باقي ما يعني البوادر باقينا، رغم انه حنا غادي نتقاتلوا في هذا المشروع هذا ديال الصعود ان شاء الله، غادي نتقاتلوا باش ما بسم الله الرحمن الرحيم. تحيه للجمعيه الوطنيه للصحافه الرياضيه في مصر على الحضور، تحيه لاعضاء الكتاب، تحيه الحضور الكريم. بالنسبه للسؤال ديالكم كنرجع شويه للور، يعني هذه ما يقارب 5 سنوات لان قلتي بان الفريق كينافس هذه 5 سنين. فنهار صعد الفريق القسم الاول هو ديك الساعه 2009، يعني عبد ربي يعني كنت من الفريق اللي حقق الصعود، و 2010 يعني ملي جينا يعني كلاعبين محليين اننا التحقوا بالفريق صدمنا يعني بواحد المكتب اللي هو يعني جاب واحد الفكره بانه بغى يحقق الصعود ولكن بلاعبين اللي هما اجانب 100%، ولكن حنا يعني كلاعبين محليين جينا باش اننا نساعدوا الفريق على اساس بانه القضيه ديال الصعود ما تكونش في السنه الاولى ولا حتى في السنه الثانيه، يعني خص توجد مشروع مستقبلي للفريق، يعني باش انك توجد فئات صغرى يعني ملي كادي ملي جونيور باش انك تطلع فرقه اللي غادي تنافس على الصعود. والمشكل اللي وقع فيه المكاتب السابقه انه من السنه الاولى يعني من 2010 لحد الى السنه الماضيه ما يقارب 4 سنوات وما كيتقاتلوا على الصعود، ولكن المشكل انه تيصطدموا المشكل ديال الماديات، في حين ان الفكره اللي كنا عطينا لهم بان باش اننا نوجدوا فريق اللي فيه اولاد المدينه ان ما تقبلوش ديك الفكره، وهذا هو السبب على ان الفريق ما عمره غادي يحقق الصعود بديك الطريقه، لان الفريق اللي غادي يحقق الصعود هو انه خصو يوجد فريق اللي هو محلي يكون فيه تقريبا ما يقارب 80% من ابناء المدينه، لانه هما اللي كيتقاتلوا على القميص ديال المدينه. والالتحاق يعني الالتحاق ديالي كمساعد مدرب مع المكتب الجديد، كانت هناك رغبه ديال اننا نحققوا الصعود، ولكن كما قال السي اصطدمنا بمجموعه المشاكل في السنه الماضيه حاولنا نتجاوزوها، والحمد لله ان السنه الماضيه مرت يعني في واحد الجو اللي رائع جدا، لان المشروع المكتب لنا تقاتل رغم المشاكل ورغم الناس اللي كانوا ضد الفريق، الحمد لله يعني حققنا المرتبه اللي هي جد رائعه، اللي هي المرتبه الخامسه. وخلال هذه السنه يعني كاداره تقنيه وكمكتب نسيان وضعنا برنامج اللي هو ان الفريق خصو يصعد ان شاء الله القسم الوطني الثاني، ولكن دائما تقول بان ماشي القضيه ديال الصعود هي اللي مهمه، ولكن انك كما كيقول المثل ماشي انك توصل للقمه، المهم هو انك تبقى في القمه، لان مادام انك باقي ما عندك فريق اللي هو متكامل، ما عندك فريق اللي هو فيه ولاد المدينه، ما يمكنش انك تبقى في القمه. ولكن هذه السنه الرغبه ديال الجمهور والرغبه ديال المكتب، حنا غاديين في المشروع ديالنا على اساس اذا تقاتلوا معنا فعاليات المجتمع المدني، يعني من العمليه من المجلس البلدي من المنتخب ومن الجمعيات، اذا ضربت جميع الجهود فاننا نحقق الصعود، ولكن اذا بقات ديك المسافه بيناتنا بعيده ما يمكنش اننا نحقق الصعود. فيما يخص الانتدابات فالحمد لله ما يقارب يعني 88 يعني لاعب اللي جربنا في هذا الشهر اللي داز في التدريب، ولكن للاسف ان لقينا يعني نيفو واحد اللي كاين، يعني اللعابه ديال العنفات بحال اللعابه ديال السنه اتصلنا مع بعض الاخوان يعني سواء في الدار البيضاء ولا في مراكش، لحد الساعه تنتظروا الالتحاق اللاعبين بالفريق، يعني باقي ما كاينش الجواب اللي هو مطمئن لحد الان. يعني الفريق يعني تنلعبوا فريق ديال السنه الماضيه بالاضافه الى بعض اللاعبين اللي هما من لي جونيور ديال فريق العمل الجديد،
وتنتمناو ان فعالية المجتمع المدني يلتحقوا بالمكتب ديالو، لان عنده اراده قويه باش انه يحقق الصعود ويقسموا على الصعود في هذه السنه ان شاء الله. وفيما يخص الفكره ديال المكتب مع الاداره التقنيه، فصراحه انا كنشكر المكتب الوزيري لان اعطانا كامل الصلاحيه، يعني ما تيدخلش في اللاعبين، يعني شدوا هذا وسكتوا هذا، عطينا كامل الصلاحيه باش اننا نختاروا اللاعبين. تنتسب لان ابراهيم ما حضرش معايا الصعود. وناخذ واحد المثال هو ديال فريق شباب اطلس خنيفره. شباب اطلس خنيفره صعد بواحد الطريقه يعني باش تلقى واحد من القسم الوطني الثالث حتى الان تلعب في القسم الاحترافي. وهذا جا الصعود هذا جا تضافر الجهود، وانه المدينه كلها تجندات وراء ماديا ومعنويا وتخلقات له الفرص ديال الصعود. اذا السؤال ديالنا، هل الفريق ديال ام تي زنيت موفره له جميع الوسائل سواء الماديه او اللوجستيكيه او جميع يعني تنسمع الزميل ديالي تيقول انا 5 سنوات وانتم تتصارعوا على الصعود وما يتحققش المراد. اذا هناك كاين اشكاليات، كاين ربما كاين اختلاف في شيء ما حنا ربما هذا هو السؤال اللي نعرفوا فيه كاين الخلل. على ذكر انك قلتي بالنسبه للمساعد المدرب قال على انه هو رافض بات تام على انه الفريق يعتمد على لاعبين من خارج المدينه. هذا شيء محمود. واش الا كنتي رافض انك تجلب لاعبين من خارج المدينه، اذا عندك عمل تقوم به داخل الفريق، يعني عندك عمل قاعدي، عندك تكوين. واش هذه المساله يعني المخطط ديال امل تيزنيت عنده واحد المخطط على انه يلعب على وجهتين، وهو انه ياخذ ابناء المنطقه الشباب ديالها انه يكونهم ويحاول اماكن يوصلهم الى قسم الى الفريق الاول، هذا كجانب. والجانب الثاني هو اللي كان هذا الرفض هذا ديال اللاعب الاجنبي. فاعتقد انه الان يعني الفرق الكبرى تتصارع باش تحقق الاهداف ديال اللاعبين، يعني سواء في قسم الصفوه سواء قسم الوطن الثاني ولا قسم هوات. فهذه هي الرؤيه اللي نعرفوا واش يعني اذا كان رفض واش كاين عمل موازي ديال هذا الرفض ديال سبقت لي قلت في السؤال الاول بانه هناك يعني باقي ما لقيناش اشارات من خلال السلطات المحليه والسلطات المنتخبه رغم النداء ديال الجماهير التيزنيتيه. لكن هذا ما كيمنعناش باش حنا نستمروا في النظام ديالنا باش نحققوا هذا المشروع الصعود. انه هناك اتصال بالنسبه للماديات، هناك اتصالات خارج المدينه مع مستشارين اللي وعدونا، لكن الوعد يعني خصو بالنسبه للمشارك يقول لك خصك تبدا شويه عاد بين لنا باش نديروا معكم شراكات. بالنسبه للماديات ممكن تغلبوا عليها في القادم ان شاء الله، علما بانه المنحه ديال السنه الماضيه ديال السنه 2013 2014 بالنسبه للدعم ديال البجيس البلدي كاينه 55 مليون. راه كنقول بانه باقي ما توصلناش بها ديال السنه الماضيه. المجلس الاقليمي كاينه 30 مليون توصلنا بها هي باش كملنا فيها 30 مليون باش كملنا السنه الماضيه، رغم انه هناك عجز. ولكن الحمد لله الى توصلنا بهذه المنحه هذه زائد المستشارين اللي وعدونا. كاين مستشارين جدد اللي وعدونا. بالنسبه للسنه الماضيه هناك مستشار واحد اللي كاين تقريبا 15000 درهم. المعطيات ما نخبيو والو، ما راه كلشي كاين في التقرير المالي، راه كلشي كاين. من خلال الشق الثاني من السؤال اللي قلت بانه الرفض ديال المساعد المدرب اللاعب الاجنبي يعني خارج المدينه، فعلا عندنا بادره، عندنا مخطط. المكتب المسير صار على هذا المخطط هذا، وهو انه درنا واحد الدوري ديال الاقليم ديال تيزنيت اليوم نشرت النهايه ديالو. يعني بان لنا بعض العناصر، ولكن غادي نقولها عناصر باقي ما جاهزاش، يعني خص اللي يشدهم يخدم معاهم باش يكون جاهز. يعني درنا بادره بانه شاركت فيه 8 الفرق. اليوم راه النهايه بين
ايت ابراهيم ومنتهى الوسط. يعني هنا يعني كاينه النوايا ديال الفريق باش يشوف واش كاين لاعب محلي زائد، بالاضافه من درنا اعلانات على باش يعني اجراء التدريب باش اقتناع اللاعبين وهذا يعني ديال المحلي.